عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف ما تتشوفوا اليوم غادي نديروا هاد الصيقر هادو اللي تيجيو رائعين تيجيو بنينين. وهاد البريوات اللي حتى هما تيجيو غزلان. نتمنى من الله يعجبوكم، وما تنساونيش بالبارطاج البنات، ما تنساونيش باللايكات، وما تنساونيش بشي تعليق زوين بحالكم. ويلا نشوفوا المقادير على بركة الله. يا بسم الله على بركة الله. غادي نبداو. اول حاجه هي الورقه اللي غادي ندير بها هاد الصيقر هذا. انا غندير هاد الورقه هذه اللي عندنا دابا هنايا موجوده، وعندي سكينجبير البنات هو اللي غادي ندير به هاد الوصفه هذه. سكينجبير معسل تيجي غزال في البريوات. وعندي اللوز، نص كيلو د اللوز. انا هاد نص كيلو د اللوز غادي ندير منه 2 كيلات. عندي كويس د الماء، عندي السكر نص كاس د الماء، عندي معلقه صغيره عمره ديال الزبده. وهادو هما المقادير. ودابا غادي ندوزو نطحنو اللوز ديالنا. كيف ما تشوفوا انايا هاد الزليفه هذه ديال الماكينه تندير فيها 2 معالق ديال السكر وتنطحنو. ودابا غادي ناخذ الزبده، هذيك المعلقه غادي نقسمها على 2. تندير الزبده باش تجيني هاد اللوز هذا تيجيني معلك. غادي نطحنها واحد شويه وغادي ندير الماء. علاش نديروا الماء؟ باش تيفزق لينا اللوز، حيت اللوز عندنا ناشف، يعني ماشي ما سالقينوش على يدينا، مشري ناشف. ضروري تديروا له واحد 2 معالق صغار ديال الماء ولا 3 ديال المعالق صغار ديال الماء. صافي كيف ما تشوفوا باش يجينا هاد التعليكه هذه، باش تيطاوعنا نخدموا به كيف ما بغينا. ودابا غادي نكمل الطحين. انا خليت هاد الكميه هذه غادي نقليها، وغادي نطحنها بنفس الطريقه كيف ما تشوفوا. غادي ندير هنايا داك شويه اللي باقي لي الزبده، وغادي ندير المعلقه ديال السكر. وهنا غادي ندير حتى سكينجبير. هنا خديت واحد 3 أو 4 ديال الحبات ديال سكينجبير وطحنتهم كذلك. وغادي نعاود نسقي باش تعطينا ديك التعليكه. بعد ما طحنتهم سقي بالماء، غير بالماء، ما ديروش الزر، حيت حنا عندنا اصلا النكهه ديال سكينجبير بغينا يبقى هكاك بديك النكهه ديال سكينجبير، ما نبدلولوش النكهه ديالو. كيف ما تشوفوا تيجينا معلك وتيجينا غزال. وهذا اللي انايا اللوز اللي انايا سلقته، غادي ناخذ شويه من هذه الكميه اللي فيها سكينجبير اللي طحنته بسكينجبير، وخديت منها شويه باش غادي يديروا. نسيت ما قلت لكمش الحامض، رانا حكيت واحد الحامضه غير القشور ديالها حامضه ولا ليمونه، انا حيدت لها القشور ديالها. وغادي ناخذ عاوتاني واحد 4 د الحبات وغادي نقطعهم رقاق. هانتوما قطعتهم هكايا وغادي نديرهم مع الخليط. هذا الخليط اللي فيه غير سكينجبير والليمون. هادو الصيقر غادي نديرهم غير بسكينجبير والليمون، المذاق ديال سكينجبير والليمون تيجيو غزلان البنات. بهاد المذاق هذا ديال سكينجبير والليمون ما نقولكمش على مذاق تيجي فيه، تيجي رائع. وهذا اللي انايا غادي ندير واحد شويه ديال القرفه، وداك اللوز اللي قليت مع داك اللوز اللي فيه شويه ديال سكينجبير، داك المذاق السكينجبير هو ماشي كتير. علاش هكايا تيعطينا حتى هو واحد المذاق غزال. اللي بغى يزيد سكينجبير، ولكن انا درت غير شويه حيت يعني باش ياكلوهم وليداتي، حيت هما شويه عندي يعني الا كانت شي حاجه شي مذاق ماشي هو هذاك ما تيبوش ياكلوه، ولكن هكايا تيحمقهم البنات. قسما بالله الا هاد البريوات هادو تحمقوهم تيجيو غزلان. داك القلي، داك اللوز مقلي مع المذاق ديال سكينجبير تيعطي عاوتاني رائع، مذاق حتى هو غزال. والصيقر حيت فيهم الليمون تيجيو فنين. غير جربوهم البنات، راه ما نقولكمش واحد المذاق غزال. صافي خديت ديك الكويره ديال اللوز اللي عندي وطلقتها بهذه الطريقه هذه. تنحاول نطلقها على الطول. طلقتها في الاول وقطعت دوك الجناب وعاوتاني زدتهم في الوسط وتنطلقوها بالمدلك مزيان. كيف ما تشوفوا تنبدا نقطع بالموس شرائح
كامل هكايا تنديوهم هكايا بهذا القياس هذا ديال الشرائح بحال هكا تنقطعوهم. هاد الطريقه تتجي ساهله اللي غتبقاو تلويو بوحده بوحده. قطعوهم ومن بعد بداو تلويوهم هانتوما تتحل دغيا تتحيد زعما دغيا وتنديروا لهم بحال هكايا نطلقوهم كاملين بهذه الطريقه هذه حتى نكملوا الكميه اللي عندنا كامله. وراه كيف ما قلت لكم اللوز تيطاوعكم ملي تيكون يعني فازك بديك المعلقه ديال الماء ما تيبقاش يتهرس لينا اللوز. بعد ما كملتهم كيف ما تشوفوا كاملين الكميه اللي عندي كامله غادي نقطعهم في الوسط يعني حيت هذاك درتهم طويولين يعني هذا هو القياس اللي خاصني. تنقسمهم في النص تيجيو كاملين قد تيجيو زويونين هانتوما. هذا هو القياس اللي بغيت صافي. تنقطعهم كاملين بهذه الطريقه هذه. الاخرين تنقادهم عاوتاني نفس العبار ونقطع. راه تيجيو زوينين وقد يعني تيجيو قد القياس يكون قد لان احنا في الاول طلقنا العجين على الطول وتيجيو زوينين صافي. دابا غادي ندوزو نديروا الورقه وخرجوا لي كميه تبارك الله يعني كميه زوينه. هنا عندي الزبده دوتها مزيان يعني حيت من داك الماء وهذا حتى ولات نوازيط. وعندي بيضه. علاش البنات البيضه تقولوا لي كون دارت الطحين البيضه ما تتخليش الورقه تحل. انا جربت الطحين بصراحه ملي جيت نقلي بدا تيتحل ليا من جناب. البيضه تتبقى تتشدها مزيان وفي نفس الوقت ملي تكون تتقلي يعني تتبقى الورقه كيف ما لويتي هاد السيجار كيف ما تيبقاو ما تيتحلوا ما والو. يعني حنا تنديروا البيضه غير من الجناب كيف ما تشوفوا تنديروا غير من الجناب ومن البلاصه اللي غادي نسدوها صافي. غير هكا تندوروها كامله غير من الجنيبات وتنطويو داك القنيت باش ما ملي تنكونوا تنقليو ما تيخرجش لينا الحشو او لا اللوز يدخل لينا الزيت يدخل لينا في اللوز. بهذه الطريقه هذه تجينا مزيان تيبقى لنا السيجار كيف ما لويناه كيف ما تيبقى صافي. نتمنى من الله انها تكون يعني الطريقه واضحه يعني طريقه واضحه وسهله صافي. وتلويو بصراحه البنات انا كنت بغيت نبقى بالليغون ولكن راه بصراحه عندي الحساسيه في يدي درتهم غير واحد شويه والو ما ساعدونيش. واصلا انا عندي الحساسيه يعني تيبقاو ياكلوني يدي تنديرهم غير شويه تيبقاو ياكلوني يدي يعني كون بقيت بهم راه مرضوا ليا يدي. داكشي علاش انا اصلا يعني حنا تنديروا هاد الحلويات هكايا يعني اصلا يدينا مغسولين ونقيين صافي. اصلا تياكلهم وليداتنا. هذه هي الكميه اللي خرجت لي البنات. انا خرجت لي 50 حبه. تشوفوا غير هاد الكاد شويه د اللوز هذا خرج لي 50 حبه. وعاوتاني هاد الطريقه هذه حتى هي زوينه بزاف احسن ملي تنديروا الكويرات ديال البريوات. هاد الطريقه تتصدق احسن من الكويرات. تنقطعوهم ثلاثه تنطلقوهم بالمدلك يعني الكويره ديال اللوز تنطلقوها بالمدلك وتنقطعوهم هكايا مثلث. وحتى دوك الشيء اللي تيشيط راه تنعاوتاني نجمعوه وتنقطعوه مثلث يعني حتى حاجه ما تضيع. كيف ما تشوفوا تنحاول نقطعهم مثلثات هكا تيجينا زوينين. واصلا انا غنديرهم غير صغيورين يعني ماشي كبار غنديرهم غير صغيورين. هانتوما يعني غنديرهم مثلثات بحال هكايا تيجيو زويونين تيجيو فنين هكا صغيورين بريوات. والقياس ديال اللي غادي ديروا في الورقه هانتوما يعني قد الورقه قد اللوز اللي عندنا وتمشيو هكايا معاه في الحاشيه من قنت لقنت يعني ما تخرج لا حشوه لا والو. هاد الطريقه هذه تجي زوينه احسن من تدير الكره وتتبقاو الجناب ديال الورقه خاويين هكايا. المثلث تيجينا عامر تنبرك عليها من شويه من الوسط باش تطلع تيتنفخ لينا شويه
داك اللوز وتتجينا هكا بهذه الطريقه هذه. راها زوينه البنات، يعني حاولوا ديروا الطريقه هذه في البريوات كاملين، احسن من ديك الكويرات. وبعض المرات تجي كويره كبر من وحده صغيره وحده كبيره. يعني الطريقه هذه كاملين تيجيو قد وخصكم تقطعوا يعني القياس ديال المثلث يكون قد الورقه. نتمنى ان يكون كلشي واضح. صافي كيف ما تشوفوا تنبرك عليها واحد شويه بحال تنهزها تتنفخ باش تجينا زوينه. ومن بعد ما كملت الكميه هنايا خرجات لي 35 حبه، المهم 35 حتى 36 هادو خرجوا لي 50. يعني كميه تبارك الله. طبيصل في الطبله تيجيو زوين. وهنا من بعد ما الزيت حطيتها سخونه خصكم ديروا يعني الزيت في شي بليصه اللي تكون مجموعه، يعني كميه الزيت يعني حمام ديال الزيت. ومنين ديروا يعني تبقاو تحركوهم البنات يعني باش يطيبوا من هنا ومن هنا، يعني باش ما يجيش طايبين غير من جهه وحده وجهه لا. حركوهم مزيان هانتوما، يعني كيف ما تيتحطوا راه ما تيتحلوا ما حتى حاجه كيف ما تشوفوا يعني. وهذا اللوين هذا هو اللي خاصكم ديروا، يعني يكون ذهبي يجيب لكم الله بحال ما طايبينش ولكن هما راه محمرين. تيجيو زويونين بزاف. هذا اللوين هذا ما تخليهمش يطيبوا بزاف حيت الا طابوا راه ما تيجيو داك المنظر ديالهم ما تيجيش مزيان. صافي هادو هما السيجار ديالنا. انا زوقتهم بالبيستاج كيف ما تشوفوا، يعني اللي بغيتي يزوقهم بالبيستاج وهذا والجنجلان. هادو هما السيجار ديالنا والبريوات ديالنا. نتمنى من الله ان يكونوا عجبوكم، وما تنسونيش باللايك وبالاشتراك. وشكرا لكم بزاف على المتابعه. مع السلامه.